في هاد لا فيديو ان شاء الله راح نشوفو شنو هما لي ديف ولا شنو هما لي ديفيزيون. كيما العاده نفتحو ان فيشي .html ونبداو الكود ديالنا. من ديفيزيون في html حتتكتب بهاد الطريقه ديف بيان سور وتتغلق. واش نقول لكم على هاد لي ديف؟ هاد لي ديف هما اللي يقدروا هما اللي يشكلوا لنا لو سيت ديالنا، ستادير كو كاع لو سيت ويب راح يكون متشكل من بليزيور ديفيزيون. غنشوفوا ان بتيت اكزامبل، نشوفوا لي سيت اكزامبل ديالنا من واش متشكل. بيان سور راح نلقاو دي ديفيزيون كيما قلت لكم F12 في لا كونسول. راح نشوفوا هاد لو سيت كيفاش مخدوم اكزاكتومون، ستادير لا ستركتور ديالو. على بالنا بلي فيه ان بودي، فيه بيان سور اون باليز HTML، فيه دو هاد، فيه ان بودي. وهاد لو بودي هذايا اللي قلنا من قبل انه داخل البودي راح يكون كاين لو سيت تاعنا كامل. نشوفوا واش فيه. كما راكم تشوفوا لهنايا بودي تفتح هنا، نقدروا نغلقوها. داخل البودي عندنا لو سيت تاعنا كامل. دونك وداخل البودي واش كاين دي ديفيزيون. باغ اكزومبل نشوفوا هاد لا بارتي هادية كامل، هاد لا بارتي من الفوق جايه دون اون ديفيزيون. هاد لا ديفيزيون عندها ان اي دي، عندها دي ستيل، عندها دي كلاس اكسيتيرا. لي ديفيزيون هما اللي يعاونونا باش نخدموا لو سيت ديالنا. ستادير كو كي نكون رايحين نخدموا اون سيت، باغ اكزومبل اون بارتي تكون عباره عن اون ديفيزيون. ستادير كو باغ اكزومبل هاد لا بارتي هادية ما نهبطو الانسبكتور باش تبان هاد لا بارتي هادية كامل سي اون ديفيزيون. بيان سور فيها دوطر ديفيزيون، باغ اكزومبل اون ديفيزيون فيها اون ديفيزيون وشاك ديفيزيون عندها لا كلاس ديالها، ولا كلاس تاعها مربوطه بدي ستيل سي اس اس اللي يمدوا لها ان ستيل اللي نحبوه بيان سور. باغ اكزومبل هنايا عندنا اون ديفيزيون، هادي كامل اون ديفيزيون. نشوفوا باللي هادي لو كان نروحوا لانسبكتور ديليمون نشوفوها باللي سي اون ديفيزيون، ستادير منايا لهنا، لانه منا لهنا وكانه عندنا ان ديزاين. وكي نبداو منايا لهنايا عندنا نوتر ديزاين. F12 pour inspecter ونشوفو كيف هذا لو هاد اللي راح نشوفوه اللي هو الفوقاني كامل. نورمالمون لا ليميت تاعو تخلص هنا، فوالا لا ليميت تاعو اهي لهنايا، فوالا. نشوفو بلي هادي سي اون ديفيزيون، فوالا. نشوفو بلي لا كاروسيل ديجا هاي اسمها لا ديفيزيون هادي عطالها ان كلاس كاروسيل. نشوفو بلي لا كاروسيل هادي كامل سي اون ديفيزيون. بيان سور داخل هاد لا ديفيزيون واش كاين؟ هادي لا ديف سي ان اليمون HTML اللي داخلو نقدروا نديرو فيه بليزيور ديفيزيون. باغ اكزومبل لو كان ندخلو لهنايا ونشوفو بون هذا ليكزامبل لي ان بو كومبليكي باسكو فيه دو جافا سكريبت. نعطيكم حاجه فريمون سامبل. نشوفو باغ اكزومبل هاد لا بارتي، هاد لا بارتي اللي هي هادي هي. دوك لو كان انسبكتيوها باش نفهمو طري بيان واش فيها ان ارتيكل اللي هو سي اون باليز HTML فيها ان لين. اني هذا اللي هو هاد ليماج، هاد ليماج هادي اللي كليكابل، ستادير كو لو كان كليكيو لهنايا تدينا ايور. نشوفو بلي هاد لو لين هدايا فيه اون كلاس بيان سور، داخلو فيه اون ايماج اللي هي هاد ليماج. من بعد فيه ان هاد، لو هاد هذا واش فيه ان تيتر ماشي فيه ان هيدر بلوتو. هاد لو هيدر هذا يعني هاد لا باليز هادي نستعملوها تو سكي او، c'est-à-dire كل حاجه جايه الفوق dans une structure par exemple dans une division عندنا une image تحتها نقدروا نديروا ان هيدر بلوتو، ولا نقدروا نديروا une division نعطوا لها une classe كيما نحبوا. وشنو برك il est préférable نخدموا بلي باليز نوفيل c'est-à-dire لي باليز HTML5. par exemple نشوفوا هنايا عندنا هيدر، هاد الهيدر واش فيه h1 وفيه ان سبان بيان سور اللي عندهم دي ستيل سي اس اس اللي نشوفوها من هنا. موراها نشوفو بلي عندنا ان باراغراف اللي هو هدايا ان بي اللي هو ان باراغراف. ونشوفو تانيك بلي عندنا ان فوتر. قلنا من قبل في لي بالي قلنا بلي تانيك لو فوتر سي تو سكي با، c'est-à-dire que نقدروا نديرو دون زين ديفيزيون باغ اكزومبل نديرو ان هيدر اي ان فوتر. الفوق سي لو هيدر c'est-à-dire لو هود باج، ولتحتا لو فوتر c'est-à-dire لو باد باج. فوالا دونك هادي لا فيديو درتها اكزاكتومون
pour vous dire que les divisions هما اللي يشكلوا لنا le site ديالنا. c'est-à-dire دائما dans une division نعطوا لها bien sûr une classe. هاد les classes احيانا يكونوا نعطوا لهم دي لي سي اس اس تاعهم. من بعد راح نشوفوا en détail هاد les CSS.